السلام عليكم ورحمة الله عزيزاتي متتبعات قناة مريم، كنسلم عليكم وكنرحب بكم فيما كنتو. كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله غادي نديروا يعني غادي نركبوا المرمى ديالنا اللي كنا خدمناها اللي خارجه من الجنب، اللي طلبت مني واحد الاخت انني نوريها الطريقة ديال التركاب ديالها. المهم انا بديت لكم الطريقة كيفاش تركبوها. المهم دابا غادي نجيو، انا ركبت هنايا، غادي نجي غادي ندير، وصلت هنا، وصلت هاد البلاصة، غادي ندخل الابره ديالي هنا، ندخلها في الثوب وغادي نخرجها لهاد الجهة، يعني غادي نخرجها لهاد الجهة فين غادي نركب، يعني مشكل غير في هادو اللي خارجين، يعني ما التركاب راه عادي، التركاب عادي، ولكن حتى هو فيه طرق عده. يعني انا غادي نوريكم الطريقة يعني كيفاش تركبوها، يعني الطريقة الاسهل بالنسبة للمبتدئات، يعني الطريقة اللي سهلة اللي ما غاديش تكرفسوا معاها، يعني حيت كاينين طرق اخرين يقدر تكرفسي معاهم. المهم غادي نجي غادي نشد هنا الابره اللي مخدمه انا، ابره رقيقه يعني باش ما تجبدش ليا، ما تجرش ليا داك الخيط بزاف، ونشد بهاد اليد يعني هاد الثوب، نشد الثوب ونشد العقيق في نفس الوقت هكا. نحاول انني نزير شي شوية، المهم ما نجبدش لهاد الجي باش ما نجرش معايا دوك الخيوط. وغادي نجي غادي نشد هنا، غنشد في الثوب يعني غرزه، ونشد غرزه في بين العقيق، يعني كنشد هنا في الثوب وكنشد غرزه بين هاد جوج العقيقات، يعني هنا غادي نشد غرزه هكا. دابا هكا غادي تستمري، وغادي نرجع نوريكم كيفاش غادي ديروا لهاد الخيوط. هاد الخيوط غادي ندفنوهم وغادي نخيطوها، نوريكم كيفاش. المهم دابا غادي نجيو هنا، يعني ملاقيه عادية ديال الراندا هكا، ملاقيه عادية ديال الراندا، كتشدي الخيط بصبعك هكا وكتجي كتدخلي الابره في هاد البلاصة وكتدخليها تحت هاد الخيط الابيض وهاد الخيط الخضر. انا خيطت باللون الخضر باش يبان لكم هكا، يعني ملاقيه ديال الراندا ساهله، كنت déjà وريتها لكم في فيديو اخر الدروس الاولين ديال الراندا، يعني هكا. من الافضل تخدمي الا كنتي خدامه بالعقيق صغير تخدمي بخيط رقيق، يعني خيط رقيق وابره رقيقه اولا قريبه ديال التنبات الرقيقة كاع، باش ما تجرش لك الخيوط بين العقيق، لحقاش كيوقع هذا المشكل هكا. هكا ونجي نشد هنا عاوتاني بحال هكا. دابا اش غادي ندير، غادي نجي ضروري تبقاو تعقدوا الخيوط باش ما يتسلوش لكم ويعني تشل لكم هاد العملية، يطيحوا لكم هذاك العقيق، حيت هاد الخيوط هما اللي شادين دوك العقيقات، يعني ضروري خاصهم يتعقدوا باش تبقاي تدفني الخيط في العقيق. خاص ضروري، خاص الا كان الخيط، الا كان العقيق مهرس كيتهرس يعني ساهل يتهرس، هو ما كيقبلش انه كيبغيش انه تدفني به، يعني تدفني فيه العقيق تعاودي تدفني فيه الخيط، لا. المهم غادي نجي دابا هنا، غادي ندخل هكا ونخرج هنايا في اللور، نخرج هنا في اللور، وغادي نجي يعني غادي ندير واحد العقدة هنا بحال هكا، يعني خرجت هنايا في اللور وندير عقده بحال هكا، نعاود وندفنها انا العقدة غير باش نوريكم، يعني ممكن ديروها في وسط الثوب، يعني في وسط ما بين الثوب والاخر. يعني هاد البره رقيقه، داكشي علاش صعيب انني ندخل فيها هكا. نخرجو هنايا وندفنو، يعني ندفنو في وسط الثوب، يعني انك طلعي هاد الثوب هكا وتجي ديري ليه هكا وتعقديه، تعاودي تعقديه باش ما يتحلش. المهم حنا وتقطعيه. غادي ندفن حتى هذا الخيط الاخر، ندفنوه هنا هكا. المهم نتوما حاولوا تدفنوه ما بين الثوب والاخر. انا هنا غير باش نسرع، يعني باش نأخر، يعني الا بغيتي سميتو بغيتي تدفنيه بين الثوب والاخر ديري غير هكا، تخرجي البرة بحال هكا يعني، وتعوديه جوج المرات باش ما يتحلش. صافي يعني بحال هكا وتقطعيه. انا ما قطعتوش، نتوما قطعوا الخيط بحال هكا. دابا اش غادي ندير؟ هذا الخيط الاخراني اللي بقى ليا غادي نجي غادي نشد به هكا، نشد به هكا غرزه ما تبانش، يعني حيت اللون ديال الخيط اللي خدمت به ما غاديش تبان. غادي نجي غادي ندير غرزه ما تبانش تحت هكا هكا، نثبت به هكا باش نشد كاع الجناب ديال الورده. يعني هذه هي الا بغيتي بغيتي تشدي، بغيتي تركبي هذه اللي خارجه في الجناب، يعني اما التركاب ديال الاخرى. المهم غادي نوريكم الطريقة ان شاء الله. ها هي يعني هكا نجينا يعني هكا. دابا ما كتبانش الخياطة كاع نهائيا، يعني هكا. وغادي نمشي دوك الخيوط الاخرين في الجنب الاخر، يعني باقي عندي خيوط مازال خصهم يتدفنوا، غندفنوهم هكا. وهذا الخيط غادي نشدو غنخليه، يعني حيت مازال ما كملتش تندفن كامل هاد الخيوط الاخرين ونكمل به خياطة. داك الخيط غادي نرجع ليه مازال. دابا غادي نحل العقدة اللي درت هنا باش نجمع الخيط، حيت ضروري تجمعيهم، الا ما جمعتيهمش يقدر يتحلوا لك، يتحلوا يعني شي ما درتيه، يعني هادشي كلشي غادي يمشي لك. غادي نجي غادي نعقد دابا ندخلهم في الابره ثاني وندفنهم كما درنا الطريقة الاولين، يعني كما درنا الاولين بحال هكا. نجي غادي ندخلهم هنا قبل العقيقة عندي هنا بحال هكا. انا غادي نعقد في البلاصة، نتوما كما وريتكم ديك الطريقة اللي ديروا دفنوه ما بين الثوب والاخر وعقدوا بحال هكا. ونقطع، يعني نقطع هادو باش ما يدورونجيونيش انا. غادي نجي دابا لهاد الخيط الاخر، ندفنو هكا. نتوما قلت لكم دفنوه ما بين الثوب والاخر، يعني باش ما تبانش لكم هاد العقدة، ما تبانش لكم هاد العقدة، يبان لكم بحال هاد الشكل، يعني يبان لكم بحال هكا، ما يبانوش لكم هاد العقاد. يعني انا راه درتهم ديروهم نتوما بين الثوب والاخر، انا غير باش نسرع، يعني ماشي شي حاجة، يعني ماشي بياسه. كون كانت بياسه غادي نحاول انني ندفن ونقاد الخدمة، المهم يكون هادشي متول. المهم انا دابا غير كنوريكم، يعني هذا غير échantillon، ما غاديش نحتاجو ولا شي حاجة، يعني داكشي علاش. وغادي نشد الغرزه هنا، هكا. هكا ونقطع الخيط ديالي، ونجي لهاد الاخر هذا اللي بقى ليا حتى هو. دابا ها هي كتبان زوينة يعني مفينيه ما فيها حتى حاجة. دابا شنو غادي نجي داك الخيط اللي كنت خليت قبيلة مازال ما كملات خدمته، باقي عنده خدمة. غنوريكم كيفاش يعني باش تجيكم خدمة ان شاء الله زوينة ومتقونه. دابا غادي نجي نخرج عاوتاني الابره ديالي هنا، يعني غادي نكمل، راه مازال ما كملت، باقي ليا هنا، باقي ليا هاد الغرزه وباقي ليا هنا هكا، يعني راه ما تيبانش، تفنوا بالخيط اللي خدمتو به بحال هكا هكا. اخر ضربه يعني اخر غرزه غادي نجي، اش غادي ندير؟ غادي تبقى ليا هاد البلاصة، اش غادي ندير ليها؟ غادي ندير ليها بحال هكا، يعني ضروري خاصك تخدميه بالخيط كما قلت لكم في نفس اللون ديال الخيط اللي خدمتي به هكا. غادي ندفنو، غادي نخيطو هاد البلاصة باش متبقاش لينا معلقه بحال هكايا، بحال هكا هكا بحال هكا. هكا هذه هي الطريقة باش تلصقي دابا هاد الرشمه اللي خارجه في الجنب. يعني كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا، ونفس يعني هاد الطريقة اللي وريتكم تبقاو تخدموا حتى لهنا وتدخلي في الثوب كما وريتكم وتخرجي هنايا وتكملي الخدمة ديالك، وخلي هادو حتى الاخر وعاد صاوبيهم هاد البلايص، يعني هادو البارتيات اللي خارجين في الجنب، وراه كتعاود نفس العملية في الجهة الاخرى. دائما كتلصقوا الجوانب هما الاولين عاد كنمشيو لل V، يعني ديك V هي الاخرى باش كتقد لينا ما كنتمحنوش مع الخيوط. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا، والسلام عليكم ورحمة الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.